ها خالي، hybrid مقطع جديد. لا يا راجل. ها يا ولد، مشتاق لكم. اشكركم على التفاعل اللي سويتوه اخر حلقة مال محتوى العافض. لا، شكرا شكرا من اعماق قلبي، اللي سويتوه رهيب. فاليوم نشوف مقاطع عشوائيه، فقبل لا نبدي جيب like يا مدير، انطيني ال intro. مكتوب ايش راح يخلصني من ابوي، بالله خل اشوفه. أباها مسلم واختلف ميدانه، أباها مسلم. بالعافية على الحركات اللي سويتهن، ابوك راح يسوي لك سفره الى الله. لا، خل اشوف لي مقطع حلو يكون يونسني. العباس يا ابو فاطم، اذا ما استوجوني احرق روحي. يا اخي انت تقنعني انت رجل؟ لا، يعني ما اعرف اللي معقول هذا يعني فلتر لو حمرة مخليه، ما اعرف يا اخي، يا احمر اللي توافق عليك. نا يعني انت شكلك غريب وتصرفاتك يا اخي ما اعرف ايش بيها، العالم جاي تتخبل، ما اعرف يعني هالترندات اللي جاي تخرج خارج الموضوع، ما اعرف ليش. خليني اشوف لي غير مقطع والله. ايش فيني وضع حالي شلون يرقص؟ معقولة تقنعون انه هذا يرقص؟ حبيبي هذا ما يرقص، اجي يسوي حركات القرد، بس شوفوا يعني انه فوق الضيم هاي تقول له بو هذا شلون يرقص؟ يا اخي هاي رقصة القرد يا اخي، يعني شنو هو؟ بس بقى يقمز، ما اعرف، ادري انت فرحان بس مو هيك يا اخي ترقص، يعني حتى فضيحة قدام العالم، ايش راح يقولون عليك؟ هسه انا اقول عليك قرد بس العالم ايش راح تقول عليك؟ يا اخي ما راح يتوبون من هالترندات. مال ايش عندك هنا؟ بس ادب، ايش عندك هنا؟ يعني بنين كل شيء خلصت، عافت الشعر، عافت التقديم البرامج، عافت كل شيء، استنى برجعت على اللوحات، والله خلينا نشوف ايش راح تقول على غير لوحة. موناليزا هاي المريض. shit، همين صدمتني مرة ثانية، يعني بذيك الحلقة همين من كنت مذيعة همين غلطت باسمها، وهسه همين غلطت باسمها، الثالثة اموت، يعني كافي كافي جاي نجن من وراك. الردود لعبتي، الله يستر من بنين. بس افتهم مستفاد شي غلطانة عليك اذا انت اخو امك. شنو هذا الخريط جاي اسمعه؟ شنو انت ابن اخو امك؟ خراب اني جيبوا لنا. سأكون قوية مثل كوك، سأكون ذكية مثل نامجون، سأكون قاصفة جبهات مثل شوقة. اسكتي يا كلبه يا هايوانه، ناب بتس يطلع علينا يا اخي، ما اصدق انه يريد ينقرضون، لو بنتي تطلع علي صفح، وين الجبهات وين القصف؟ هم اكثر شيء كلهم مايعين وما اعرف، يعني ما هذول اصلا حتى مشكوك بامرهم، فانت ما ادري شلون، يعني هم اصلا لا يقصفون جبهات، لا هاي بعيدة عن ذن السوالف كلها، انطيهم غناء طرب متموعين، ما اعرف يعني انتو شو وقت تتركون هاي السوالف، ما اعرف. راح اقول قصص الجبهة مثل شو يا شبي، بس اسكتي اسكتي، خليني اشوف لي غير مقطع. هسه يا بسم الله، طبعا اني اول اعرفكم عن نفسي، طبعا اني اول شي اسمي جونسو. اعوذ بالله، شنو هالنماذج جاية تطلع جديدة؟ شنو جوسو؟ خليني اشوف لي بالله، خلينا نكمل ايش راح يقول. واني ولادتي بكوريا، اني ولدت بكوريا بس حاليا اني ساكن بالعراق. بس اريد اعرف انت شلون تقنعني انت اصلا من كوريا؟ شكلك مبين هذاك هو هذاك، حتى الاعمى اذا يريد يشوفك هذاك مبين يعني عراقي، اي كوريا بالموضوع ماكو، يعني من شكلك من سنونك من كم التفاصيل، اي كوريا بالموضوع ماكو. والله انا ساكن ماكو حبيبي، شو تضحك علينا حسبتنا حمير. خلينا نشوف لنا اخر مقطع. And as you start to get me ringing the bell. When I come, I be doing it and doing it well. غير يستقر مهند التركي، فمن انتم؟ شوف لي جماعتك واقول لك منو انت. اذا اصدقائك عصابات فانت تطلع من العصابات، اذا شكل جماعتك مدلعين فانت تطلع اكيد مشكوك من عندهم اصلا. والله العظيم لساني يعجز يعني عليهم. لازم انهي الحلقة. المهم هنا انهي الحلقة، ولا تنسونا بلايكات واشتراكاتكم، وورا هاي الحلقة راح انزل لكم قصة والهجزاء، فاريدكم تشاركون القناة مالتنا، تمام؟ واشوفكم بحلقة جديدة، مع السلامة.